عليكم. اليوم راح نديرو فتح علبة الايفون 12 ماكس برو. نحلوها كيف راني حنخلي الصوت هكا باش نشوفوا الصح الرأي الاولي ديالي، ولا كيفاش نقولوا اول نظرة ردة الفعل الاوليه كي نحلوا العلبة. نشوفوا حنخلي الصوت الاصلي لا فيديو، ما نديرش موسيقى ولا، باش نشوفوا ردة الفعل. بسم الله. هنايا هادو هما لي زاكسيسوار ديالو قاعدك، بعدا باش نلبسوهم له. شوفوا دار اعجاب. بسم الله بسم الله بسم الله. ندنو هذا لهنا، ودوكا نحلو العلبة الأصلية، العلبة الصغيرة. عنده بويطة صغيرة باش نشوفو في الأول. هاي لك من الحل. هذه بنتي تعيط. ترى ما شاء الله ما شاء الله، الله يبارك. هاي لك العلبة واش يجي فيها. شوفوا لابواط واش يجي فيها. يجيكم هذا السماعات الكتمان هذايا، ويجيكم نورمالمون ما جانيش الخيط ولا كيفاش. نورمالمون يجي معاه كابل سي با. المهم بعد نشوفوا. دوكا بور لانستون لقينا غير السماعات، ها باش يجيو معاه السماعات. دوكا نحلوا العلبه. او هنايا الميكروفون. دونك مزيان نقرب لكم ان شاء الله برك نحكم الصوت مليح تاع هاد البلاستيك يتنحى. نقرب لكم الميكروفون باش نديروا هاد الصوت. ما شاء الله ما شاء الله، ما عندنا ما نقولوا ابا. الله يبارك. شباب شباب شباب، صح شباب، ما شاء الله. فوالا هاولك وين يجي الخيط هذاك باش الخيط باه نشارجيوه. هاولك وين يجي. وهنا هذا الكتيب الاعلامات، وهنا نحو الكارط هدايا. واو. الكاميرا مش كي تعطي له حقه، ماشي كما العين، ماشي كما العين. ما شاء الله. باش تشوفوا مليح اللون. هذا اون ديغي سي با ماشي ميتال، ماشي معدن، وليس ماشي زجاج. بلاستيك مخملي ولا زجاج كيلي، بصح هذاك اللي مات ما فيهش لمعه. ومن الجوانب اكيد الجوانب ديالو هما اللي يعجبوا بزاف، باسكو لا كولور راهي كيفاش نقولوا الجولد هذاك يبان في الجوانب اكثر. يعني لو كان تشدوه هكذا هنا اللون هذا ما باش اذا يبان في الكاميرا، لكن اللون ما راهوش جولد بزاف. اللون راهو كريمي، كريم، ماشي ذهبي.
لون بيج اذا نقدروا نقولوا، ولكن في الحواف ديالو بزاف بزاف شباب، صح شباب ولا لا شباب. جميل جميل. وشنو ثقيل شويه، ثقيل شويه. نتمنى نكون بينت لكم كاع واش راكم حابين تشوفوا. هاي لك هنا بون ايفون، اللي كان عنده ايفون على بالو، اللي ما يبوش منا تشعلي وتطفي كما التليفونات الاخرين. ومنا السماعات، ومنا باش تزيدي وتنقصي في الصوت. رائع ما شاء الله، يعني فعلا ما شاء الله. حطوه دوكا الكوتي. نشوفوا لي زاكسيسوار اللي شريتو معاه. شوفوا لي زاكسيسوار اللي شوف كيفاش يجي في اليد. ما تقدريش تستعمليه بيد وحده، ماشي كيش تقدري تلحقي بصبعك لكاع الجوانب ديالو، لانه كبير بزاف، كبير حقيقه كبير. نحطوه كوتي ونشوفوا دوكا. نشوفوا واش شرينا معاه. هما حليتهم قبيلات صح. البواطه لهيه نزيدو منا الشارجور بيان سور. شوفوا هاد العام ما يجيش معاه الشاحن ديالو، ما يجيش. هدايا شريته وحده، الشاحن ما يجيش معاه. تسمى لازم تشريه قبل، ولا يكون عندك شاحن اللي يدخل فيه كابل تايب سي. هذاك لازم يكون عندك من قبل، سينو ما تقدريش تمشيه. الشاحن تشريه وحده. هذا شريته وحده. شريت له تاني هذه هي الغلاف. هذا الزجاج اللي يحمل الشاشه، وهذا الزجاج اللي يحمل العدسه. شريت العدسه زجاج. وهنايا شريت له هذا الموديل تاع لي كاش اللي تجي هكذا. هذه تحمي من القدام، وهذه تحمي من اللور هكا، وتغلقي عليه الداخل هكذا باش يكون محمي من كل الجوانب. مليحه، تحمي كاع 360، تحمي كاع الجوانب. عندنا هادو دوك نلصقوهم. هيا مالا مادام درنا فيديو نلصق معكم الزجاج. نلصقوا الزجاج كيف شوفوا نحو هادو كامل كوتي. فوالا من هنا باش يخلو لنا ليسباس. نديرو هذا لهنا، هادي نجبدو لهنا، هنا باش نلصقو كيف الزجاج اللي يحمل. هذه لا مارك مليحه، سي لا ميور. انا على حسب واش شفت ندير لكم باش تشوفوها. هاد لا مارك مليحه ديال الزجاج قالوا. شوفوا بالوقت. هاي لك كيفاش قالك. هذا كما قلت لكم لهنا نلصقوا هذايا مع بعض. كيفاش تما هذا دوكا نديرو هكذا. لا هكا. نحيد الاول نحيد الزين. صح فهمنا كيفاش. بصح خليك تنظفيه لازم قبل. منظفوش ما نبقاو حتى طاشة.
نزيدو ننظفوه، ما نغيو نظيف، نزيدو ننظفوه. جامي طاحت كاش حاجه هنا هدا، من بعد هادية ريحة الالكول، فيها بزاف الكول، تعقم. هنا من بعد نستعملو هادي، هادية ديريها هكا وتشوفي كاع وين طاحت كاش حاجه نحيها. بصح واقيلا لازم نحطو في نحو الغلاف هذا. مامي نحي الغلاف هدايا اولا، تنحي هذا ومن بعدك باش نحي هذا هكا. بعد نحو اي حاجه تطيح. ونلصقوه صح. من بعد قالك تريس انسايد. باش يبان من بعد نحو هاد الفقاعات. هادي جات مصعيبه بلوس. الدب هدايا نشوفو كيف شوفوا لا كاليتي. وي شوفوا حتى لا كولور ديال عينو بانت. المهم هذه هي كانت لا فيديو. نتمنى ان شاء الله اي واحد حاب يشريه ان شاء الله يشريه، ربي يسهل له. وهذا ما كان. سلام.